مرة باتريك سيفاكي تنجا. I love this game. بدأ يصير، بدأ يتحرك بشكل ممتاز نورفيل بيل، وعم يلاقوه زملائه سيفاكي تنجيون، حافظه، بيعرفوا كيف بيتحرك. عطية التمريرة وبيل عم يسجل نقطته الرابعة الاستعراضية، هالمرة بتمريرة من سيفاك. كمان عم